اليوم نهزكم معنا في قلب الصحراء وبالتحديد في الجنوب التونسي مع عم علي. بعد 10 كيلومتر وصلنا البلاصة اللي مشي نخيموا فيها، لمينا الحطب باش نطيبوا عشانا وندفيوا بها رواحنا ونصبنا ال tente متاعنا وحضرنا البلاصة باش نطيبوا فيها ماكلتنا. Voilà يا جماعة، كيما تشوفوا l'ambiance du désert. الله يبارك، الليل طاح، شعلوا شوية نار ونطيبوا العشاء نتاعنا ان شاء الله مع عم علي. تعدات ليلة خرافية، حيث عم علي حكى لنا عن مغامرته في السنوات الماضية. تعرف برشا ناس من دول أخرى وطيب لنا القلة باللحم البرشني المعروف في الصحراء وكسكسي باللحم العلوش وخبز الملة المطيب في الرمل. تعشينا مع بعضنا في أحلى أجواء ونسينا الدنيا وما فيها، وختمنا السهرية متاعنا بالتاي الأحمر. فزينا الصباح قبل شروق الشمس، شعلنا هجيجة نار باش ندفيو بها رواحنا وطيبنا قهوة عربي والتاي وشروق الشمس مشاهدي، وبالطبع عم علي طيب لنا خبز الملة. وربع ساعة من بعد خرجناها الخبز الله يبارك، والقهوة العربي المطيبة على الفحم وزيت زيتون شامية عظم وتمر. خليوني في التعليقات شكون منكم خرج للصحراء قبل ووين بالتحديد.